إن الإنسان في عالم اليوم حائر وثائر، ليس له معقل يعقل إليه ولا ملجأ يلجأ إليه، يتيه في وادي التيه ولا يجد سبيلا للخروج من الأودية الضيقة التي يتيه فيها، نصب وتعب في غير هدف، شغل ونشاط في غير فائدة، عبادة ورياضة في غير معرفة. إن الإسلام هو دين واحد بين الأديان والمذاهب، أوقد منارة النور في الليل المظلم، فهذا النور الساطع محضر الإنسانية التائهة، وخير ملجأ لها ومنتهى آمالها وغاية سعيها. سيتفضل الأخ محمد عرفان المجادري ويلقي ضوءا على الموضوع: الإنسانية ليس لها مفزع إلا الإسلام. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. رئيس الحفل المبجل وضيوفنا المكرمين وحضرات الأساتذة وزملاء الأعزاء، إني أريد أن ألقي أمامكم في مناسبة السارة خطبة حول الموضوع: الإنسانية ليس لها مفزع إلا الإسلام. فأرجو منكم الاستماع بسكون ووقار. أيها الأصدقاء المتحمسون، كان وجود الأمة الإسلامية في كل ناحية من نواحي العالم رمزا لحقيقة غير الحقائق المادية واللذات الجسدية، وكان كل فرد من أفراد هذه الأمة يعلن للعالم وليدا أو ميتا أن وراء القوى المادية قوة سماوية، ووراء الحياة الفانية حياة خالدة. فإذا ولد وليد سرق في أذنه بهذه الحقيقة، وإذا مات فارق الدنيا بهذه الشهادة. أيها الأحبة، إذا ساد على هذا العالم جمود أشبه بالموت، وغاص الناس في بحر الحياة إلى أثقالهم، واختفت كل حقيقة وراء الحقائق المادية، إذا بصوت يدوي: حي على الصلاة، حي على الفلاح، فينكسر طلسم العالم المادي وتتجلى الحقيقة الروحية، ويجري الناس وراء هذا الصوت، وقد نفذوا أيديهم من أشغالهم وقروا أمام ربهم. وإذا ضرب الليل رواقا ومد النوم أطنابا على هذا العالم الحي الصاخب، فإذا هو مقبرة واسعة ليس بها داع ولا مجيب. إذا بمعين الحياة ينسب في وادي الموت، فينبلج الصبح الصادق في الليل الغاسق، وتتلقى الإنسانية الناعسة من مؤذن الفجر درسا في الحياة والنشاء والكدر والكفاء والشكر والعبادة. وإذا اعتز أحد بقوته وسلطانه وسعى بكثرة ملئه وأعوانه، وقال بلسان المقال أو بلسان الحال: أنا ربكم الأعلى، أو ما لكم من إله غيري، قام رجل متوازع على منصة عالية في كل بقعة من بقاع مملكته أو نفوذه، ونادى: الله أكبر، الله أكبر، فينادي بحكم الله في مملكته ويرغم أنف الإله الكاذب في سلطانه. لا يخفى عليكم أيها السادة، كانت دجلة في سبيل المسلمين دون المدائن، وكانت السنة كثيرة المرور ودجلة تقذف بالسمك، فجمع سعد الناس فحمد الله وأثنى عليه وقال: ألا أني قد عزمت على قطع هذا البحر إليهم. فقالوا جميعا:
عزم الله لنا ولك على الرشد فافعل. فندب الناس إلى الأمور وأذن لهم في الاقتحام، وقال قولوا نستعين بالله ونتوكل عليه حسبنا الله ونعم الوكيل، والله لينصرن الله وليه وليظهرن دينه وليهزمن عدوه، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وتلاحق الناس في دجلة وهم يتحدثون كما يتحدثون في البر، وطبقوا دجلة حتى ما يرى من الشاطئ شيء. أيها المتقلقون بأخلاق الله، إن العالم كله مدينة الأوهام، والمؤمن وحده هو صاحب يقين لا يزول وعقيدة لا تتحول، وهو في يقينه في عالم الأوهام كمصباح الراهب في الغابة المظلمة، ومنارة النور في بحر الظلمات، والجزيرة التي يأوي إليها اليائسون، والطود الذي لا تزهزه السيول ولا تزلزله الأواصف، وقد يتمسك بيقينه ولا يوافقه على ذلك أحد ولا يصدقه أحد، فلا تقهر أزيمته ولا تلين أريكته ولا يرتاب ولا يتلذذ. والناس بين معارض ومنتقد ومطيع كاره أو مخالف معتزل، وهو لا يحفل بذلك، ويمضي كالسيف حتى يهزم يقينه ألف جند من الشك، وينقشع سهام الأوهام ويظهر يقينه مثل فلق الصبح. أيها الحملة لدعوة الله، العالم بلاد لا يعيش فيها إلا من يحمل في جنبه قلبا كأنما قد من حجر، ولا يعرف الحنان والرحمة ولا يعرف معنى الحب والإيثار. والمؤمن وحده هو صاحب يقين لا يزول، والمؤمن وحده هو الذي لا يحمل في جنبه قلبا يفيض حنانا ورحمة للبشر، فيجمع بين الرحمة والشدة والصلامة والرقة وشكيمة الأسد وحنان الأم. وتخلق بأخلاق الرسول صلى الله عليه وسلم فلا يغضب لنفسه، حتى إذا تعدى الحق لم يقم لغضبه شيء، فبينما تراه في ساحة الجهاد كأنه نار في حطب أو منجل في حقل ليس له عاطفة ولا قلب، إذا به تراه في الصلاة تهمل عيناه